كلاما وحديثا برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من فاطمة، وكانت إذا دخلت عليه قام إليها فقبلها ورحب بها، وكذلك كانت هي تصنع به. اكتمل النور هذا البيت الطاهر لما ولدت مولاتنا الزهراء عليه السلام الوليد الأول في أسرة أهل البيت الأولى الإمام الحسن المجتبى عليه السلام في السنة 3 للهجرة، ثم ولد الإمام الحسين عليه السلام في السنة 4 للهجرة، ثم ولدت بعد ذلك السيدة زينب الحوراء عليه السلام وأختها أم كلثوم عليه السلام، فغذتهم فاطمة الصديقة عليه السلام بالعلم والمعرفة وخرجت إلى البقيع فلا تزال بين القبور الهادية، فإذا كان الليل أقبل أمير المؤمنين عليه السلام وأخذها بين يديه ليروي أن مولاتنا الزهراء عليه السلام ما زالت بعد أبيها معصبة الرأس ناحية الجسم منهدة الرؤى ثانية العين محترقة يغشى عليها ساعة بعد ساعة، فكانت عليه السلام كما أخبر أبوها عن يومها محزونة مكروبة بها. ماذا على لا تلقون إلى الحق موقع هذا البيت المشرف في الإسلام تروي عن ابن عباس العربي قال النبي صلى الله عليه وآله إن علي يسير وخلاء وزوجته فاطمة سيدة نساء العالمين إلا والحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة ولدان من والاهم فقد والاه. كلاما وحديثا برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من فاطمة، وكانت إذا دخلت عليه قام إليها فقبلها ورحب بها، وكذلك كانت هي تصنع به. اكتمل النور هذا البيت الطاهر لما ولدت مولاتنا الزهراء عليه السلام الوليد الأول في أسرة أهل البيت الأولى الإمام الحسن المجتبى عليه السلام في السنة 3 للهجرة، ثم ولد الإمام الحسين عليه السلام في السنة 4 للهجرة، ثم ولدت بعد ذلك السيدة زينب الحوراء عليه السلام وأختها أم كلثوم عليه السلام، فغذتهم فاطمة الصديقة عليه السلام بالعلم والمعرفة وخرجت إلى البقيع فلا تزال بين القبور الهادية، فإذا كان الليل أقبل أمير المؤمنين عليه السلام وأخذها بين يديه ليروي أن مولاتنا الزهراء عليه السلام ما زالت بعد أبيها معصبة الرأس ناحية الجسم منهدة الرؤى ثانية العين محترقة يغشى عليها ساعة بعد ساعة، فكانت عليه السلام كما أخبر أبوها عن يومها محزونة مكروبة بها.